Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer deux variétés de gâteaux. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة HM Delice. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر جوج الانواع ديال الحلويات ساهلين وبمكونات بسيطة. واول وحده غادي نبدا بها الغريبه بالكونفيتور. غادي نحتاجو 450 غرام ديال الفرينه لا فارين، 100 غرام ديال السكر كلاصي لو سكر غلاس، 200 غرام ديال الزبده بحراره المطبخ، لو بور. غادي نحتاجو نص ساشي ديال خميره الحلويات او معلقه صغيره لا ليفور، وغادي نحتاجو واحد الساشي ديال فاني لو سكر فاني. فواحد الاناء غادي نديرو النواشف. Dans une assiette, on va mettre les ingrédients secs. نخلطوا هاد المكونات. On va mélanger ces ingrédients. ومن بعد نضيفوا الزبدة et on rajoute le beurre ramolli. نخلطوا هاد المكونات مزيان. بعد ما خلطات لينا الزبده مع الفرينه غادي نضيفوا جوج ديال البيضات. on va rajouter 2 œufs. نجمعوا العجينه ديالنا. on va essayer de former une boule. Notre pâte doit être bien molle et homogène. العجينه ديالنا كتكون رطبه بزاف. وغادي نشكلها على شكل غريبه. on va former des petites boules. نستمروا في العمليه حتى نكملوا العجينه اللي عندنا. خديت واحد المغرفه او اي حاجه توفرت عندكم باش نديروا واحد الثقبه في الغريبه ديالنا، او تقدروا تستعملوا غير الاصبع. on va essayer de faire un petit trou dans les petites boules. وخديت الكونفيتور ديال الفريز او اي كونفيتور بغيتوه، درتو فواحد بحال شكل ديال السرنج وغادي نديرو في هذيك الحفره. نقدروا نستعملوا غير المعلقه. on va mettre le confiture dans le petit trou. هنا ما درتش ليهم الكونفيتور، غادي نزينهم بواحد الطريقه واحده اخرى. سخنت الفران على 180 درجه وغادي ندير فيه الحلوه ديالي لمده 18 دقيقه. j'ai préchauffé le four à 180 degrés et je vais enfourner mes gâteaux pendant 18 minutes. بالنسبه للحلوه كيخصها تبقى مازال بيضاء، يعني ما كتحمرش. notre gâteau doit rester blanc. Avec les 18 minutes, ça suffit pour qu'il soit cuit. بعد ما وجدت الحلوه ديالي رشيتها بالسكر كلاصي. وبالنسبه لهذوك اللي ما درتش فيهم الكونفيتور رشيتهم هو الاول، عاد درت الشوكولات في الحفره وزينتهم باللوز وبالكركاع. والتزيين تيبقى على حسب الذوق ديالكم. j'ai saupoudré mes gâteaux de sucre glace et pour ceux-là qui n'ont pas de confiture, j'ai saupoudré d'abord le sucre glace. Après j'ai mis le chocolat dans le petit trou et j'ai décoré avec les amandes et les noix. Et la décoration reste selon vos goûts. دابا غادي ندوزو للشكل الثاني، الحلوه ديال التمر. بالنسبه للمكونات عندي
جوج ديال البيضات لي زو، خماره حمراء لا ليفور، كاس العنبه ديال السكر كلاصي 110 غرام، كاس العنبه ديال الزيت، الويل 125 غرام ديال الزبده، لو بور، وعندي واحد الياغورت طبيعي، ان ياغورت ناتور. فواحد الاناء غادي نديرو الزبده. Dans une assiette, on va mettre le beurre, on rajoute le sucre glace، نضيفو ليها السكر كلاصي، نخلطو هاد المكونات مزيان حتى تذوب عندنا الزبده. نضيفو الزيت، on rajoute l'huile، الياغورت ناتور، نضيفو الياغورت، البيض، لي زو، هاد الحلوه ديال التمر من الحلويات المفضله عندي، ضروري تحضر في المناسبات، والصراحه كتجي لذيذه وكتذوب في الفم. نضيفو الخميره، ونغاجوت لا ليفور، نخلطو هاد المكونات مزيان ونضيفو الفرينه، وكتبقى على حساب الخليط. انا هنا عندي كيلو، تقدر تحتاجو شويه اكثر من كيلو على حساب النوعيه ديال الفرينه اللي عندكم. on rajoute la farine. Là j'ai 1 kg de farine et ça dépend du type de farine que vous avez. غادي نخلطوا المكونات مزيان. العجينه خصها تكون عندي رطبه وما كتفرتتش، ولا جاب الله درتو كيلو ومازال كتفرزت لكم شويه، يعني تقدروا تضيفوا واحد شويه ماشي مشكل، غير هو ضروري العجينه ديالنا تكون رطبه. وجدت العقده ديال التمر. بالنسبه للتمر خديت العجين ديال التمر، ضفت ليه نص معلقه ديال القرفه، 2 المعالق ديال الزبده، ومعلقه ديال الماء الزهر. Pour la pâte à date, j'ai mélangé la pâte avec une demi-cuillère de cannelle, 2 cuillères de beurre et une cuillère de fleur d'oranger. سرحت العجينه ديالي وكونت حرابل بالتمر. J'ai aplati ma pâte. J'ai fait des petits boudins avec la pâte à date. وغادي نقطع الحريبات ديالي، ولا طاي ديالهم كتبقى على حساب الذوق ديالكم. Je vais couper mes petits boudins. Vous choisissez la taille que vous voulez. ومن بعد غادي نشرحهم من الفوق بالموس. Je vais faire des petits traits avec le couteau. سخنت الفران على 180 درجة. كيما ساليت البلاطو الاول ديالي غادي نوضعو مباشرة في الفران. J'ai préchauffé le four à 180 degrés. Et dès que je termine mon premier plateau, je vais enfourner directement mes gâteaux. وكيما ساليت البلاطو الاول درتو في الفران. الحلوه ديالي خصها تبقى مازال صفراء، يعني ما خصهاش نخليها طيب بزاف. وكما كتشوفوا معايا الحلوه ديالي وجدات، يعني ما خليتهاش تحمرات بزاف. Mes gâteaux sont prêts. Comme vous pouvez constater, ils sont pas
بيان دوغي. ومن بعد غادي نفندهم بسكر كلاصي. Je vais enrober mes gâteaux dans le sucre glace. والحلوه ديالي هي وجدات كما كتشوفوا معايا، كيجي المنظر ديالها زوين وتا المذاق رائع. وكما شفتوا معايا المكونات كانت بسيطه ومتواجده. نتمنى الوصفات ديال اليوم يعجبوكم، نتمنى تجربوهم، ولا جربتوهم ما تنساوش تردوا عليا الخبر. دمتم في رعايه الله والسلام عليكم.